الوحيدة اللي مضمونه هو انه المدينة كلها كتكون محتفله. السلام عليكم يا صديقي، وفي حلقة جديدة انا كنسميها حلقة ماشي vlog، حلقة جديدة في واحد المدينة اللي هي اول مرة كنجي لشي مدينة اوروبية جوج ديال المرات. وهاد المدينة اللي كتاب انني نجي لها المرة الثانية هي بورتو، ولكن هاد المرة ما جيتش باش ندوز فيها بزاف، غادي ندوز فيها فقط يومين. وصلت البارح مع 3 ديال الصباح وغادي نمشي بعد غدا، وهاد الشيء كامل باش نحضر لواحد الاحتفال سنوي اللي هو ديال ساو جواو. مهرجان ساو جواو، هذا الاحتفال كيتقام كل سنة في الليلة ديال 23 يونيو، والاصل ديالو مرتبط بعيد القديس يوحنا المعروف عند المسلمين بالنبي يحيى عليه السلام. مهرجان ساو جواو ما كيكونش فقط في البرتغال وانما حتى في البرازيل، ولكن في البرازيل كيكون الاحتفال بطريقة مختلفة. اما هنا في بورتو فالمدينه كلها كتحول لاحتفال كبير، موسيقى في الشارع، اكل تقليدي وال fireworks. ولكن اغرب حاجة هو انه هنا الناس كيضربوا بعضياتهم بواحد المطرقات ديال البلاستيك، واليوم غنكتشفوا هاد الاجواء. غتقولي علاش حاط ايدك بحال هكا؟ انا شاد الكاميرا لانه عندي خبره كبيرة في تطياح الاشياء. العام اللي فات طيحت تليفون، ما بغيتش نعاود نعيش نفس القصة، لانه حاط الكاميرا دابا في واحد العلو، اش نقول لك الا طاحت مشات. اليوم يا صديقي غادي نعيشك معايا هاد الاحتفالات. شوف لا نقول لك هو انه كتكون زاهيه ديال بصح. هاد الاحتفال كيف ما قلت لك كيكون مرة كل عام. العام اللي فات تفرجت فيه من ال PC، وهذا العام قلت علاش لا ما نحضرش ليه. الحاجة الوحيدة اللي مضمونه هو انه المدينة كلها كتكون محتفله. وهذا الاحتفال باش تعيشو يا صديقي غيخصك ضروري واحد الحاجة مهمة، ضروري غيخصك السلاح باش تدافع على راسك، لانه في اي لحظة كتقدر تكون غادي وكتجيك الضربة من حيث لا تدري. شكرا. دابا بنهار الامور باقا هادئة واحد شوية، حدو كتكون غادي وكتجيك الضربة كيف ما قلت لك من حيث لا تدري، ولكن في الليل غيكون عالم اخر. بورتو هي ثاني أكبر مدينة في البرتغال، ولكن مدينة اللي مختلفة تماما على العاصمة لشبونة. بورتو مدينة اللي زوينة بزاف، ومع كتوصل ليها كتحس بواحد الراحة. الزناقي ديالها المضيقة والمباني ديالها المختلفة كتخلي عندها واحد المنظر spécial. هاد المدينة هادي على طول العام كتكون هادئة، ولكن في ليلة واحدة في العام الشوارع ديالها كتشهد على واحدة من أكبر الاحتفالات في العالم. وهاد الاحتفالات غنكتشفوها اليوم كاملين. اما دابا يا صديقي ورايا دوك الاسلحة اللي غنحتاج، ضروري غنحتاج شي واحد، لانه شوف. هاي خصك تدافع على راسك، راه كتكون غادي حتى كيضربك شي واحد للراس. ناخذ شي واحد. انا دابا حيره في اللون، ما عرفتش من اللون الاخر. So دابا يا صديقي خدينا السلاح باش غندافعوا على راسنا، دبروا عليه. انت يا صديقي غنبقى غادي ونشوف واش غيضربني شي واحد ولا لا. تفرج تفرج. اي شي يلا كنجرب ضرب اخويا، ولكن ما براسهمش واحد ال plan، براسهمش انني هاز معايا سلاح. دابا نوبتي، دابا ما بغاش يتجبد السلاح. دابا خسرت السلاح يا صديقي، مصيبة انا وحق الله. يلا خديته خسرت، ماشي مشكل يا صديقي، وخا السلاح خسر، ولكن ها هو طارت لي هادي، ولكن الحمراء باقا خدامه. غنطلطنوا الناس بهاد الحمراء هادي. الاولى مشات، جيبوا شي واحدة اخرى. غنمشي نقطع الجهة الاخرى، باقي عباد الله ما ضربناهمش تما، نمشيو نضربوهم تما. شو هذا كيبيع كيضرب في عباد الله، زعما هو ما يتضربش. ضربني حتى انا ولد الحرام. دابا الواعره يا صديقي غادي نمشي نضربوا في عباد الله، عباد الله شي ضربوا فينا ولا حنا عارفين علاش. ضروري ضروري غيطلق شي واحد. المهم انا كان عند بالي غنتاقم، صدقت مضروب اكثر ما ضربت، ولكن بلاتي غنجي عاوتاني العشية وتفرج. ما علينا، قلت لك غاديين واش نحتفلوا وما عارفش اصلا الاحتفال ديالها. لا لا، الضربة ديال مبابي محسوبة بثلاثة. عرفتي شنو باش ضرب مبابي؟ راه هاتريك هذا، ثلاثة النقاط. داز السلمى، داز السلمى تاع المقاصد. ها انت ما عادش دير كاميرا بحال هكا، ضروري يقيسك شي واحد. هذه في العين غنتبعها. So رجعت يا صديقي ال hostel، بدلت حوايجي باش نخرجوا نحتفلوا في هذا الليل. دابا عند الناس خرجوا لانه عاد بدا كيبرد الحال، وفي الليل فين كيكونوا الاحتفالات ديال بصح. ولكن هذا الشيء ما غينسيناش الهدف الاسمى، وهو هو السلاح. طلقنا عباد الله مزيان ملي تهرست هادي ولات كتجي في الجيب مزيانه. الاحتفالات صافي بدات يا صديقي. هما هنايا غنمشي نتخشى وسطهم حتى انا، حتى انا باغي نكتشف. What is the language that you speak? Arabic. أنا اللغة تحكي بالعربي. السلام عليكم. وعليكم السلام يا خويا. اللغة تحكي، اللغة تحكي، اللغة تحكي. تحكي مغربي. تحكي مغربي. السلام عليكم من دار البيضاء. تعرف دار البيضاء؟ تحكي عربي. تحكي عربي. أنت منين؟ أنت من تونس. تونس خويا، تونس خويا. تحيا المغرب، تحيا المغرب، تحيا المغرب، تحيا المغرب. دابا وديما مغرب، ديما ديما مغرب، فينا المغرب. تحيا المغرب وتحيا الجزائر وتحيا تونس تحيا ليبيا العرب، تحيا لكل العرب. فلسطين. تحيا خاوة. تحيا فلسطين. فلسطين ديما في القلب. غزة. ديما في القلب. هذيك حاجة ما نحن ما نحكيش فيها. ديما ديما غزة، ديما فلسطين وريحة المغرب. غزة حرة إن شاء الله. إن شاء الله. الله يحفظك، شكرا. Oh, my غنسوي دابا يا صديقي؟ غادي نهبط للعين ديال لديك البلاصة فين كاين الاحتفالات، جيت داك الواد الكبير تمايا فين غتكون الاحتفالات ديال بصح في الليل. غنهبط دابا نشوف القضية كيفاش دايره. كانت مزيانه هو بقى تما، ما كانتش نرجعوا هذا المسطين عاوتاني. كيف ما كتشوف صديقي الشعب كله محتفل، فين ما دزتي غادي يضربك شي واحد بحال هذا. هاد الاحتفالات كتكون في اوروبا ولا ما عرفتش. المهم واحد الدري قال لي انه في السبت البارح كانوا محتفلين وعاوتاني اليوم، ولكن ما وصلش للدرجة ديال هاد الاحتفالات بحال هكا. هاد الاحتفالات بهاد الدرجة كتكون غير في بورتو. انا شفت المدن الاخرين، شفت الفيديوهات ديال المدن الاخرين. It's okay. عادي اش غدير، والله ما يخليوك في خاطرك. المهم الاحتفالات تتكون بحال هكا في بورتو، كتسمعوني؟ الاحتفالات كتكون بهاد الطريقة في بورتو وفي البرتغال بصفة عامة، ولكن في بورتو كتكون واعرة. وبالنسبة لهاد الاحتفالات يا صديقي كتبقى بحال هكا بهاد الطريقه، ولكن في الليل كتكون الاحتفالات توصل لل top ديالها، كيكونوا ال fireworks، كيكون بزاف بزاف ديال الحوايج غنكتشفوهم لا خلاونا عايشين هاد القوم هاد. غندير لهم حتى انا الضجيج. صبر صبر، ضرافينا معاهم من قبيلة وانا ساكت. شكرا شكرا شكرا، نستاهل انا نستاهل، اش داني نزمر. شحال دابا شحال؟ واش الا صفرت غنتضرب؟ غينضرب هذاك ولكن مرتاحيش ليه، هذاك غضربو يدور لك. هذا بغيت نضربو ولكن خفت هذه اللي تقصح. What I did؟ عصابة، هادو عصابة من الأحسن نعلق ياك. هادو عصابة، هادو تحاماو، هادو بحال كيتسالوني شي فلوس، بغاو ينتقموا هادو. راه شي حاجة، راه شي حاجة. واحد الراجل شيباني يلا بغيت نضربو خفتو يموت، عرفتي كانت بقات خاصو ديك صافي وغيطيح. يلا غندير ليه بحال هكا وانا نحبس، قلت الله غادي نوليو مطيحين الروح هنايا. خليه استمتع الحاج بالوقت ديالك، شي يضربك شي واحد. نزل. دير الضجيج، نديرو مع الضجيج حنا. دوز مع حدا الزحام وخدم كاميرا غيضربك اي واحد حشمان انه يضرب. اتفرج، حنا قلنا لكم اي واحد حشمان ما زاعمش على شي واحد كيبدا بك حتى الاول، حيت هاز كاميرا كتوثق الضربة محسوبة، تيحسبها محسوبة نقطة. عرفتي نغوت شري الصوت، عرفتش كتسمعوني اصلا ولا لا؟ يلاه كتسمعوني صافي. Oh my god. What's your page? Okay. Sardine. Yes. Like this. No, this better. Where? ضروري عم تضرب هنا، ضروري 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 ضروري. دوز من الزحام وما تاكلش العصا وعندك كاميرا. لا لا لا، كاينه شي l'option هنا. انا غتاكل العصا، تاكل العصا بكاميرا، تاكل اكثر. كيجي عرفتي شي واحد كيجي من بعيد، كيشوف هاز كاميرا كيجي من بعيد باش يضرب. يعني غتبدا العصا. Bom São João. او غيضرني. شكرا. أنا درة مكنونة أنا مؤمنة. كيفاش هادوك دايرين الحجاب وضربوني؟ انت كيفاش ما تقربش لهم؟ زحام يا صديقي، كراج علال يا صديقي. شو راجل كبير غيضربني. Okay. Tudo bem? غادي طلع. لا طنطنوني انا اليوم، طنطنوني لا بزاف هادشي كنتشاقموا. راه حرب ليا، راه نايضه حرب ليا. مشكل انا داخل دابا. لا كلشي كيضرب، كلشي كيضرب. البرتغال كلها ضربتني اليوم. Okay. واحدة أخرى عاوتاني، جا ما دوزنا عاوتاني من هنا. على وجه الصمت. راجل مبالغ فيه. So صديقي انا غادي نبقى هنايا لانه هنا قريب فين غادي يكونوا احتفالات ديال بصح، قريب من ال bridge. ها هو ال bridge هنايا، انا غنبقى قريب ليه لانه هنا فين غادي تكون زاهيه ديال بصح، فما عندي فين نمشي، ما كاين فين نتحرك. الا مشيت من هنا غناكل العصا. الا مشيت من هنايا غنبعد، وانا بغيت نبقى قريب لهادشي. يا ضرب. واخا، الله يرحم والديك. When I gave the word, now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. معنا. كلشي غيضرب، كلشي غيضرب دابا. كاميرا قلت لك جبنا لي الصداع. اللي عمرو ضرب، اللي عمرو ضرب غيضربني اليوم. تفرج، واحد، جوج، ثلاثة. هاي. Hey, que pasa? Hey! Look at look. But what you do? What you do? What you doing? Vlog. Go in the party. Yes, all the party, yes. É português! Maior, hein? Português. But you are from England. No, I'm from Morocco. Ah. Assist, assist. Yes. The best one. Yes. Contas, contas. This one. No. Ah, okay. Follow, follow and subscribe. Follow me. Thank you, thank you. Ciao. الحاجة راه غنضربك، الحاجة والحاجة غنضربك. إيه! مع كندير كاميرا مع هكا وحنا كيبداو يضربوا. ها الكا اش غدير، اش غدير؟ مع كنشعل الكاميرا كيبدا يضرب. تقدم، كنحس شي واحد طويل ورايا، طويل بزاف. Oh my God، كان طويل طويل خلعني. عرفتي حسيت بالظل فجأة، حسيت بالظلام. عرفتي قداش شو قنت اخر. ما شربنا والو يا صديقي، الشراب حرام، مناضلة، مقاطع. ما فهمتش انا شنشرب، انا شنشرب؟ بقيت عاطي الماء، عاطي الماء، والطواليط بعيدة. تعذبت شوية، تعذبت. شو واحد البلاصة مزيانة دابا صديقي، مع درب السلطان، احياء الشعبية ديال بورتو دابا. Você vai ouvir o meu dia. كنظن انني صافي غنمشي في حالي لل hostel، لانه دابا وصلت تقريبا 2:30 ديال الصباح. فيلا يلا نمشي، اصلا عييت وكنتمشى بزز، صافي بارك، انا l'énergie سالات. كنتمنى يا صديقي تكون عشتي معايا الاجواء ديال ساو جواو. شوف، من احسن الايام اللي دوزت في حياتي، festival واعر بزاف من الصباح ديالو حتى الليل. ان شاء الله العام الجاي عاوتاني لا بقينا حيين نعاود نحضر ليه. واخيرا في ال hostel، عييت وصلت بزز. المهم غتكون عرفتي علاش. اخيرا نمشي ندوش ونعس ونشوفوا غدا شنو غيوقع. تهلا. فكرة ان حد يحط 10 12 ساعة في اليوم في الشغل، ده ازاي يعني؟ ده هو اليوم 24 ساعه، نصهم انت بتاكل وبتنام، النص التاني هتحطه في الشغل. طب هتعيش امتى؟ هتلعب امتى؟ هتتفسح امتى؟ هتشوف اصحابك امتى؟ هتعمل اصحاب جداد امتى؟ فمهم جدا الواحد يشتري وقت.